أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الله سبحانه. الذين يبلغون رسالات الله. الحمد لله. الله أكبر. الذين يبلغون رسالات
الحمد لله سبحان الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الحمد لله الله أكبر كبيرا اللهم زد فزد بارك. सलामत रहे करी साहब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूबसूरत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह ويخشونه ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله الله بارك الله جزاك الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. جزاك الله جزاك الله جزاك الله.